الحمد لله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، اعلموا أن الدنيا فانية زائلة والآخرة باقية دائمة، كما قال عليه الصلاة والسلام: ارتحلت الدنيا مدبرة وارتحلت الآخرة مقبلة، ولكل واحد منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا. أحبابي الكرام، حاسبوا قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن تؤزنوا، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. أيها الناس، اسمعوا وعوا، إنه من عاش مات، ومن مات فات، وكل ما هو آت آت. ليل داج ونهار ساج، وسماء ذات أبراج، ونجوم تزهر، وبحار تزخر، وجبال مرسات، وأرض مدهات، وأنهار مجرات. إن في السماء لخبرة، وإن في الأرض لعبرة. ما بال الناس يذهبون ولا يرجعون؟ أرضوا فأقاموا أم تركوا فناموا؟ يا معشر الشباب، أين الآباء والأجداد؟ وأين الفراعنة الشداد؟ ألم يكونوا أكثر منكم مالا وأطول آجالا؟ طحنهم الله بكلكله ومزقهم بتقابله. أيها المسلمون، الموت ليس منه الفوت، الموت ميعادكم، فما إعدادكم؟ وبالمشيب إنذاركم، فما أعذاركم؟ وفي اللحد مخيلكم، فما قيلكم؟ طالما أيقظكم الدهر فتناعستم، وجببكم البعض فتقاعستم، وتجلب لكم العبر فتناعستم، وحسحس لكم الحق فتماريتم، وأستركم الموت فتناسيتم. أن تذهبون إلى الدنيا الهالكة أم إلى الآخرة الباقية؟ أن تصرفون إلى العزة أم إلى الذلة؟ أن تؤفكون إلى الغفلة أم إلى اليقظة؟ لماذا لا تتوبون؟ أما حان لكم أن تتوبوا عن المعاصي والذنوب؟ أما حان لكم أن تقبلوا على الآخرة؟ ألم يكونوا أكثر منكم مالا؟ ألم يعني لكم أن تهبوا من رقودكم العديد؟ إلى متى لا تتوبون؟ وإلى متى تكونون عنه شاغلين؟ وإلى متى تكونون عنه راغبين؟ فتوبوا إلى الله وبادروا بالأعمال الصالحة كي تفوزوا في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله.